تركب ابكم وتجيب ولد، بس هذا خيال يجيب عليك. اليوم ما حدا يكون ذاك اليوم يا مال اخوك. ولا واحد عبالكم اخاف من عندكم. ابويا علاوي، علاوي ابويا، ابويا علاوي، روح شوف اخوك ابو ذياب من الصبح اللي جامع، صيح لي اياه. ولك داري على اخوي ابو ذياب كم صار ولي. اخوي، اخو ما تأذيت. اخويا ما دام زيادة كان ما تاذي. حبيبي، ويه هذا ابو ذياب لقيتهم مانين علي، بس انا خيه وانا بظهره. اريد خوتكم هيك تظل دوم، وهذا الشماغ تحمي بيه اخوك. عافية ابوي، رفعت راسي. ويه جبنا مدارس، لا مشتري لنا ملابس لا كتب. ابويا هسه اروح لصاحبي واخذ من عنده كم فلس ونفتح بيه المشروع ونعيش بيه. طبا بابا جوا. ابويا تركي، هاي كملت الحسابات كلها، راح اروح لعمك حسن مارح، شوفهم جاي بضاعه، راح تجيك بضاعة اللي جاي. ابوي ابوي ما اوصيك، وانا رايح اشوف حسن وجهي. خوش عمي، يلا. هلا والله. هذا ابو ذياب اليوم ببابنا. ابو ذياب الله يساعدك. حبيبي ابو حسين. قول ايش عندك، محتاج شيء؟ لو مارتن اخويا جايكم موضوع وادري بيك ما ترجعني. قول ابو ذياب، صدق كذي؟ اخويا رايد لك كم فلس افتح لي بيه المشروع، وتدري بي انا صاحب بنات ومن الهن غير. اخوي انا بخدمتك، ايش تدري بي اعزن عليك، بس والله صار لي شهر قاعد من الشغل، وبعدين انت مو اخوك الشيخ علي ما تروح تاخذ من يمي؟ شيخ علي هو اخوي حتى سؤال ما يسال علي، انه بروح اخذ من عنده فلوس. اخوي هسه انت ايش خسران؟ دروح هاتشي، وهو بعدين اخوك والله ما يرجعك. توكل بالله وروح هاتشي. يلا عيني. الله يعافيك. السلام عليكم. السلام هلا اخوي. الله يساعدك اخوي. هلا اخوي ابو ذياب. شلونك عيني؟ شلون اخوي؟ شلونك عمو؟ استريح اخوي، استريح. الله بالخير اخوي. الله بالخير والعافية. شنو اخوي قطعت بيه فرد قطعه؟ غير تقول هذا اخوي، امرن علي، اشوف ايش رايد، ايش محتاج، ليش ايش اخوي؟ والله تعرف يا اخويا بناتي كبرين ويردن ملابس، يردن اكله، يردن طلعه، وانت تدري بحالتي كلش تعبان. عفوا، وانا اخو فاطمة.